الله يعطيكم العافيه. بما انكم انتم مجتهدين انكم توظفوا البنات، يا ليت تحطوا بنات عندكم موظفين بس لاي تقديم، شركه، فندق، اي شيء، يروحوا يشوفوا التقديم شروطهم ايش. انتم برضو لا توظفوا البنات وتهملوهم، يا اخي اعتبروهم بناتكم. يعني في واحده راحت الفندق، فندق معروف هنا في جده، ولا حد يجي يسالني ايش، لانه انا ما حقول، لانه انا ما حشتغل شغلكم. بس يا ريت تنتبهوا لاشغال بنات الناس. ايش سووا مع البنت؟ قالوا لها السلام عليكم، كيف حالك، اخبارك. الشغل هنا من شروط الشغل انه انت تكوني ميك اب كامل. اوكي، بعضهم ما يغطي، يلا اوكي، مع انها هذه تتغطى. طيب اوكي، الشرط الثاني ايش؟ قالوا لها العميل مصدق. خذوا ركزوا في النقطة هذه، العميل مصدق حتى لو ايش ما قال هو على حق. حتى لو قال لك تعالي الغرفة فوق، والله زي ما اقول لكم، حتى لو قال لك تعالي الغرفة فوق انت مضطرة انك تطلعي له، فخلاص الزبون على حق، يدخل يسوي مصيبته، يسوي يطلع، بس خلاص اهم شيء يعطي شغله واهم شيء فلوس. ليش؟ فانا اتمنى انكم تهتموا في دي النقطه زي ما انتم مهتمين انكم توظفوا. ليش صاروا يطردوا العيال من الاشغال؟ الولد ما يرضى على ظلمه، يعصب ويفصل وما ادري ايش ويمشوه. البنت تسكت، لو طلعت من هذه الشغله حتقعد شهرين ما عندها شغل، اللي مسؤوله عن بيت، اللي عندها اولاد، اللي عندها، فاغلبهم ساكتين ومستغلينهم.